بنات، شوفي لي اللي دائما تشكي من هذا يكون ينسحب عندها من تخيط، مثل ما اعطيتكم طريقه قبل كم يوم، تمام؟ هذه تخلي لك دنبوس بهالطريقة هذه. شوفي لي هالطريقة، تخلين دنبوس حتى لا يدفع عندك الردان. شوفي لي ليش انا خليت دنبوس؟ هذا المبتدئ. وين تخلين دنبوس؟ باعي العصر موجود، يعني موجود. شوفوا خليت دنبوس، هذا مو ردان، خليت دنبوس هنا لانه من تخيطين حتى لا يدفع عندك. شوف الدنبوس، هاي للمبتدئات اللي تكون صعوبة عليه. اجي للردان الثاني ايضا بهالطريقة هذه. اساوي واجي خيطه. هنا بعد ما خيطنا، شوفوا لي هسه راح اجي الصدر، راح انزل منها 6 سنتي، راح انزل 6 سنتي، تمام؟ لا انزل 6 سنتي، ان شاء الله واضح. نزلت 6 سنتيم بهالطريقة هذه، شوفوا لي نزلت 6 سنتيم، راح اقص 6 سنتيم. وين ابدي؟ على الزاوية. شوفوا لي هاي الزاوية، بعد ما نزلت 6 سنتيم ايش قد راح انزل؟ انزل 8 سنتيم. شوفوا لي انا ما اريد اقصها كلها حتى لا تتي عليكم. هنا أنا 6 سنتيم، تمام؟ هاي 6 سنتيم، بعد ما قصيت 6 سنتيم انزل 8 سنتيم. هنا نزلت 8 سنتيم واجي اخلي المسطره بهالشكل هذا. شوفي هذا راح اعوضها بكشمير اسود. تجيب مترتين ونص 90. والله انا مشتغله الملكة، شكرا لك اخيتي، لا تكلفي روحك، انا يكفي عندي هسه اعطيت طريقه يعني يكفي، بس مرات القماش مترتين ونص ليش ما يكفي؟ لان تطلع بعواج، فهاي مشكلة، يطير بالربع متر او نص، بالربع متر او نص ربع متر يطير. هذه نزلت 8 سنتيم بنات، راح اجي اقص من 8 سنتيم نقيس منها ايش قد؟ 15 سنتيم، واجي اقص. هذه راح اعوضها بتطعيم، بس التطعيم ما راح اقص نفسه، بس انتبهوا لي على هاي الحالة، تمام؟ هاي راح اعوضها كشمير. انا الكشمير هذا عندي طبعا يزود عندي، يحتاج لكم شيء قليل ما يحتاج هواي. هذا راح نطبقه طبقتين بهالشكل هذا. ننتبه على الوجه، شوفي ما يكفي هيك، اقلبه بهالطريقة هذه. الفوق تكون الصفحة المغلقة، هذا فوق تكون الصفحة المغلقة، هذا أصفته بهالطريقة. أجي بنات انتبه لي، هذا تكون عدلة، هذا منها تكون عدلة، ما تكون مايلة. جنان ليش افتريت؟ هاي الصفحة المغلقة هذه تكون طبقتين، انتبهي لي بنات. هذه تكون صفطة، باوعي لها، نصفطها بهالطريقة. شوفي لي، هذه طبقة واحدة، يعني هي راح تكون من حالها مبطنة. واجي هاي اطبقها بهالشكل هذا. اجيب هاي القصة اللي قصيتها فقط، هاي اللي قصيتها اخليها بهالشكل هذا. هذه تكون عدلة. اجي منا ما اقص، بس انتبهي لي، منا ما اقص، هذه ما اقصها، هذا تكون عدلة. بس منا انطي سنتيم واحد، منا سنتيم واحد، بعدين اصفيه. هذا السنتيم وبعدين راح اصفيه. هذه تبقى عدلة ما اقصها، هذا راح اسويها سحبة، تخدمني بالسحبة. هنا انطي سنتيم واحد زيادة للخياط حتى يرجع عندي الخياط متساوي، لان الخياط ياخذ مني. شوفي لي، انطيت منها سنتيم ومن جوا سنتيم. ابدي اقص، واضحة ان شاء الله. ابدي اقص بهالشكل هذا. هنا انا راح اقص. هاي طلعت عندي صفطتين. ليش طلعت عندي صفطتين؟ هنا راح استخدم لها، لان راح استخدم بالكتاف. والديكم ربي يرحم والديكم. هذا راح استخدمها بالكتاف، وراح استخدمها هنا تكون عندي شنو؟ بس انتبهي لي، هذا راح استخدمها سحبه، راح استخدمها سحبه تعطي جماليه بالسحبه. راح اخلي لك من هذا هنا، بما انه هو القماش بجلد النمر، فجبت له هذا يكون بجلد النمر حتى يطبق وياه، يكون موديل حلو. هذه شوفي لي تساوينها، ولا اريده منك شنو؟ بعد ما ساويتيها تجين ترجعين تصفطينها صفطه عدله وتكسرين لها هاي بالمنتصف، ماكو تكسرين لها باوتي. ليش هاي الكويه؟ حتى تكون عندك ال center، احنا نقول عليه ال center، يكون هو خط. انطيت فيها كبر، هاي بعدين راح نصفيها، لازم تعطين كبر. شوف هسه هاي الكسره بعد ما اخيط حتى تكون عنده هذا هو النيشان، وبعدين راح اسحبها على هاي الكسره وتكون عندي مرتبه تطلع على الصدر. هذا الصدر قلت لكم هذا راح يتخيط. شوفوا الفرق، بس شوفوا الفرق بين اللي قصيته وهاي هم تكسرينها. بعد ما تساوي لي هالطريقة شوفي شلون هاي الكسرة راح تصير هنا كسرة على كسرة، وهاي راح تنسحب. وبعدين هاي احنا مطين زيادة راح نصفيها ويا الظهر. هذا انتهيت من الصدر. هسه نجي للردان. وعليكم السلام ورحمة الله، اللي دخلتوا كل الهلا بيكم. ايش قد يحتاج لهنا المسطرة؟ شوفي لي هذه انطي بيها زيادة، هذه يكون عرضها 4 سنتيم، راح يحتاج لي 6 سنتيم. ارجع المسطرة واخلي هذا القياس، اخلي مسطرة، اجيب القياس هذا، خلينا نسويها 7 سنتيم. ليش نسويها 7 سنتيم؟ انا اريد هذا يكون بالمنتصف حتى المسطرة تطلع عريضة. أو. أو 6 سنتيم، المسطرة راح أسويها 7 سنتيم. أجي أخط بهالطريقة هذه، هذه 6 سنتيم راح أبدأ أقصها. هذه انتهينا منها. راح أجيب المسطرة. انتبه على الوجه. شوفوا لي بيش راح اثبتها. راح اثبتها بلاصق ابو الوجهين، يعني بدون ما تخيطين، بدون ما يعني الخياط يكون عندك بيه عواج. اول ما تبدين تثبتينه بلاصق ابو الوجهين، هذا اللاصق ابو الوجهين. اذا تنسين لاصق ابو الوجهين قولي له اريد لاصق حكاي وجهين. ما ترين تسوقين وتنسين، ترين تقول لي اريد حكاي وجهين. تمام. هاي المسطرة 5 سنتيم، انطي بيها سنتيم. 6 لازم 7، 7 يكون عندي. اجي اخذ 7 سنتيم، بما ان احنا قصينا 6، هنا 7 وهنا 7، خياط راح يروح هنا 7، هنا ايضا. شوف وين يوصل ال7. اجي مسطرة اشوف ايش قد اعطيت. انطيت سنتيم واحد. شوفي لي هذا السنتيم اللي راح يروح بالخياط. قصيت وانطيت زيادة. تمام. هسه انا منطي زيادة على هاي المسطرة اللي قصيتها. اجي اخذ تنتبهين على السحبه اللي هي المطه علي. هذا اذا تسوين بيها سحبه لازم هذا هم تسوين بيها سحبه. وين سحبتها تسوين لها سحبه. اجي اقص بهالطريقة هذه. شو اسوي؟ اكسرها. شنو اكسرها؟ يعني تبين عندي هذه الكسرة، تبين عندي النص. شوفي لي كسرتها، يعني تبين عندي النص. هذه راح ترجع للردان. وهنا راح اثبته بعد ما يتخيط، راح اثبته بلاصق ابو الوجهين. تمام. هسه كملت الردان. خلينا نشتغل مساطر اللي هي تكون الردان. راح اشتغل الظهر. نجي.